سلام الدراري، لاباس عليكم؟ الصحيحة؟ اش تتعاودوا؟ بخير؟ المهم غبرنا عليكم واحد شويه، ولكن لحت لكم واحد الفيديو الدراري ديال صحاب ال préparation. اقترحنا عليكم واحد الحل الدراري اللي غادي يناسب الجميع الدراري باش تهني راسك. ها هو الفيديو غادي نحطو لكم في الوصف ولا في هاد ال i هادي اللي غطلع لكم هنايا. المهم اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اخر اللي هو تقريبا في نفس الموضوع ديال الماطر، احسن ماطر ديال 125 اللي يقدر يبدا بهم بنادم اللي يلاه دوز permis. so الدراري، الا دوزتو permis كاينين الماطر اللهم بارك ديال 125 ناضيين، اقتصاديين اقتصاديين في l'essence وفي الوراق ديالهم فيهم خيل واحد. كما عارفين الخيل واحد تتخلص في l'assurance شي 1900 درهم، فتي واحد راه تتخلص ب 2600. المهم من جوج للفوق راه 2600 درهم، والخيل واحد راه تتخلص ب 1900 درهم. وممكن تسوريها 3 شهور هكا هني راسك. تندير تا انا عندي هاد 90 تنسوريها 3 شهور بشي 530 درهم. المهم ناضية مربوحة، غادي قانوني، مهني راسك وبلا فريع راسك تنقول. المهم الدراري، اول موتور غادي نبداو به لي شركة هي دارت بلاصة في السوق اللي هي السيم. عندك السيم اسيدي ديال ال NHT، ال NHT 125، موتور ناضي مهيب واقف، كنت هكا طويل بيجي معاك. وكاينه عاوتاني السيم ال NHX، حتى هي نفس الشركه، غير هذا فيه T plus، هذاك ال NHT فيه chambre à air. ممكن ديرو T plus، كاينين فيديوهات كي تدير ليه T plus، كاينين الدراري تيقادوهم بحال 125، بحال 200، بحال 300، نفس الروايد، نفس الكادر، نفس كلشي. المهم تبدا ب 125، اقتصادي ناضي. l'avantage في هاد السيم هذا باش زوين هي injection، carburant injection، ما فيهش كاربيراتور الدراري، يعني الاقتصاد الكامل ديال l'essence. وتيبان ليا موتور ناضي، اي واحد يلاه دوز ال permis يقدر يبدا به. موتور في متناول الجميع، تقريبا داير في الجديد شي 22,000 درهم، 2,040,000 ريال، الى ما تزاد ولا ما طلع ما عرفت. المهم انا على هاد الوقيته تنقول لكم، وهذا وفي القديم تقدر تلقاه بشي 18 هكا، 17، 19، على حسب النقا وصافي. حتى النقا تيلعب دور كبير، الا كان الموتور نقي راه تيكون ساوي الثمن. كاينه شي حاجه واكله الدق راه الثمن يبين لك. المهم دي شي حاجه نقيه باش ما تندمش عليها، بلا ما تبقى تشطر على 1000 درهم، 2000 درهم، باش الا ديتي حاجه نقيه راه غادي تهني راسك. حتى الا بغيتي تبيعو، بغيتي دوز به واحد الوقيته، بغيتي تبيعو، يجيب لك الثمن بعدا ما تضيعش فيه، فهمتي؟ اما الا كليتي شي حاجه واكله العصا راه غادي تخسر عليها الفلوس نتايا، وفي الاخر غادي تبيعها باش شريتيها نيت ولا قل كاع، وانت خاسر عليها déjà الفلوس، فهمتوني؟ لا هما شتي حاجه نقيه وهني السوق، ولا كان جديد احسن كاع. عندك مصيريف ضربوه على 2000، 22,000 درهم، 22,000 درهم، طرطق والديها جبان فوق سير سوري وسير تسركل ليا مع راسك ليا واحد الطوب كيس كاع ودير لها شي تزويقه. المهم ديك التزاوق راه بوحدهم، حتى شي فيديو نديرو لكم. المهم هذا هو الموتور الاول والثاني. عندك السيم ال NHT 125 وعندك السيم ال NHX 125، حتى هو بحالو، غير الروايض اللي مختلفين، نفس الماكينه فيهم الدراري، غير الروايض هذاك T plus والاخر chambre à air. وهذاك ال NHT مع off-road دايرين ليه الرويضه ديال 19 لقدام، صافي هذا هو الاختلاف. اما راه بحال بحال، وشوف اللي عجبك انت، عجبك ديال ال off-road قضي غرض، هو ماشي 100% off-road. المهم راكم عارفين ديباني وصافي. وعندنا سيدي الموتور الثاني محبوب الجماهير، عندك هو السيميا، راه يلاه ولا تطلق دابا ولا تيطلقوها، ما عرفت شنو هو هادشي، ولاو تيطلقوها دابا ديال 125. زوينه حتى هي، بحال هادي تقريبا، بحال ال C 50، بحال شكل ال C 50، حتى هي ناضيه اقتصاديه من برا ديال تمارك تنقولوا، فهمتوني؟ بغيتي ديها حتى هي، بغيتي تسوريها راه ما تسركل، ما كاين لا يهضر معاك لا préparation ولا. لا هم يحزنون. المهم 600 حتى هي راه موطيره ناضيه. Alors ندوزو للموتور الثالث والشركة الثالثة اللي هي الكيجي موتور. كيجي موتور حتى هي نهضروا على ديال 125، راه كاينه ديال 125 حتى هي زوينه، ممكن دير لها top caisse اقتصاديه، واخا ال pièces ديالها قليل واحد شويه، ولكن حافظ على الموتور قدي غارن. هذا هو الموتور الرابع. راه كاين موتور بزاف، هاي اللي تفكرتو دابا تنقول لكم الدراري، راه غادي تتفكر في الماضي، والله الا غادي تنتفكر في الماضي. كاين عاوتاني واحد الموطيره ولكن غالية واحد شوية الدراري هادي، ولكن تستاهل صراحه، فيها واحد البليزه وداك الشيء، داك الشكل ديال ال GS، فهمتوني. المهم ناضيه حتى هي، ناضي كناضي، اللي هي سيكلون 125 RX 1، سيكلون RX 1 حتى هي زوينه، الله يعمرها دار، مخيره، اقتصاديه، injection حتى هي. L'avantage اللي زايد فيها حتى هي فيها système CBS، CBS ماشي l'ABS، CBS، يعني فيها واحد البومبا تتحكم لك في ال frein اللي قدامي واللوراني، تضرب 75 في اللور و25 في القدام، ماشي بحال l'ABS ولكن quand même هذيك اللقطة تقدر ديرها بيديك. اصلا حنا تنديروها عشوائيا، تنديرو تنبقاو نفراني ونكراطي وهادشي. هذاك هو l'avantage ديال CBS، تضرب واحد شوية لقدام واللور تتوراك عليه باش ما تزلقش بك الروين. المهم قاضي غرض. و l'avantage ديالها عاوتاني هو انك ممكن دير ليها البوليزات تتبان عامرة واحد شوية بحال الشكل ديال ال GS، ماشي بحال ال GS ولكن الشكل ما تنقولش لكم راه كتشبه ليها، راه فرق كبير بينه وبين الاخرى. سيكلون RX 1 عقلوا عليها حتى هي، راه قليله هاد المطيره هادي، هو زايدة في الثمن واحد شويه، زايدة نغزه تقريبا في الجديد دايرة شي 26,000 درهم، قديمة تقدر تلقاها بشي 23 24 هكا، يقدر يطيح معاك حتى 22 على حساب النقا. المهم انا كنت نقول لكم ديو النقا وهنيو السوق، فهمتوا ال plan؟ النقا بغيتي تهني السوق، حتى الا بغيتي تبيع تتبيع بعزك. هذا هو l'avantage اللي كاين. بلاتي ندوبلو هاد السيد هذا، سير اخويا. Alors الدراري المطيره الخامسه، بلاتي تفكر هذا الموتور الخامسة الدراري، والله الا تلفوا عليا الماطره، عرفتي راه كاينين بزاف الدراري ماشي واحد، فهمتوني، كاينه بزاف الماطر. كاينه واحد السيم اخرى ما ذكرتهاش ليكم، دايرة بحال الشكل ديال ال quatre، حتى هي كاينين المحبين ديالها، حتى هي فيها 125، خصك تبدلها واحد ال pneu plateau اللور باش تبقى تعطيك شويه، دايرة بحال الشكل ال trois. المهم غادي ندير لكم التصويره ديالها، ما عقلتش على السمية كاملة ديالها. المهم حتى هي ناضيه ديال 125. وندوزو عاوتاني للموتور اخر ديال واحد الشركة هنديه الدراري، اللي غادي تدخل غادي تصدم الشناوه، عندهم ماطر خطيرين هاد الشركة هادي، هي ديال TVS. TVS ماركة زوينه، راه الهنود خطار تا هما، راه تيصنعوا الدراري، تيصنعوا احسن من الشينوا في هاد الشيء هذا ديال الماطر ديالهم، راه الصح والعمل، ضرب به الخدمة وضرب به تماره. كاينين الماطر ديالها ديال 125. المهم هو غادي يحطهم لكم في التصاور هنايا وشوف انت اللي يناسبك. المهم كاينين بزاف، انا عطيت غير هادو اللي مطلوبين بزاف، فهمتوني، الدراري طالبينهم وتقضيو بهم الغرض، وال pièces ديالهم موجود تقريبا، واخا كما ما نقارنش بحال السيم دابا الا بتشري ال pièces ديالها ما غاديش تلقاها في السوق، غادي تلقاها في الشركة ديال السيمين. هو TVS هادي نيت، TVS غادي تلقى ال pièces ديالها في الشركة ديال TVS، ما غاديش تلقاها في السوق تتباع، حيت اي حاجة كتباع في السوق عشوائية تيطرى ليها التقليد، فهمتوني، ما كاين غير ال copie copie copie. علاه تتلقى هاد ال pièce ديال السي 50 تتلقى ال copie ديالو هذا. دابا هاد الشركة ديال ستيم ولا TVS ما تلقاش copie ديال هذاك الشيء، تلقى هي الشركة اللي مخرجه لك هذاك ال pièce صافي. حيت هذوك الشركات اللي تيقلدوا منين تيجيبوا اصلا؟ تيجيبوا من السوق، الحاجة اللي تنشرات في السوق تتكوبا، فهمتوني، تكوبا بزاف، ها ال copie ها ال copie، كل شركة تتكوبي تكوبي copie copie، حتى السلعة تتولي رديئه، فهمتوني. و l'origine راه تيكون باين، l'origine صح راه تبيعوا لك الشركة ديال الشركة الام ديال داك الموتور. بحال السيم راه غادي تشري ليها pièce ديال السيم خصك تمشي للشركه، واخا كاين تشير واحد شوية على ما اظن الدراري تيقولوا هاد الشيء هذا، انا ما كاسب السيم ولكن تتفرج فيديوهات تيقولوا ال pièce ديالها غالي واحد شوية. والله اعلم. المهم لا طحنا في شي حانوت ولا شي بلاصة تيبيعوا les pièces ديال هاد ال système هذا، راه نبارطاجي معكم دوك الاثمنه. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، الا نسيت شي موطور قولوه لينا، راه كاينين الماطر بزاف. المهم لا تفكر شي حاجة راه غادي ندير لكم جزء ثاني. انا راه غادي دابا في الطريق شاد الطبيعة وقلت راه ندير لكم هاد la vidéo ثاني. ايوا هادشي اللي كاين في الفيديو الدراري، واختار اللي بيتي. واهم حاجة الدراري، سي دوز ال permis ديالك وهني راسك اخويا، راني مدوزو، سافر مرتاح، شوف الطبيعه، عيش la vie، سالي هذاك stress. لا راه بيتو ليا موطور، لا بي هذاك الشيء ما خدامش الدراري. so الدراري، الا عجبكم la vidéo ديروا معكم شي abonné ودير معاك شي like الا عجبك وشي تعليق محفز باش نستمروا في هاد la chaîne هادي، ونشوفوكم في فيديو جديد اخر ان شاء الله. يلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جديد اخر. يلا الله يسر الامور.